نحمدك يا من هو الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وإمام الحق. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللہ رب ذوالجلال والکمال نجبان لایزال نے قرآن مقدس نو نازل کر کے اس امت تے بہت بڑا احسان اور انعام فرمایا. قرآن مقدس نو نازل کرن تو بعد اللہ نے اعلان عام فرما دیتا کہ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ.